عسلامة. عسلامة. لاباس عليك؟ ça va. شنو حوالك؟ حال كرموس في العديلة. عليك. أه؟ فكرتني ولا إيه؟ نسيت ولا نسيت. صورت معاك غادي المرة الأخرى. ما نمشتش. تتذكر اللي فما شكون جا صور معاك ولا إيه؟ والله ما ندري. نسيت بنيتي. كيف باش نعرفوا الجديد نتاعك احنا توا وشنو هو صار وشنو ما صار، شكون عاونك وشكون ما عاونكش؟ هي في حالة وميتة، طحت بالصباح. لطف عليك. فسق الماد وكنت دم ما خشمي خماري لوحته. هيك تشوف في حالتي كيف. خشمك دم و دم طلع ما خشمي، اللطف منينك الدم هذاك، اللطف يا ربي. حنا الراجل قال لي مش موت ما عادش فيه. لطف عليك. لا وقتاش هذا؟ اليوم الصباح؟ اي اليوم تشوف الدم تقعدي بيه تقولي واش عايش تمشي. الله ما يعاونك حد كي تقوم وتبدا تمشي؟ نمشي والله يجوني ثم ناس باهيين ثم ناس خايبين. كيفاش الناس الخايبين هذوما؟ يلحق عليه. الناس الخايبين احكي لي عليهم كيفاش؟ الناس خايبين يعملوا يسرقوا. يسرقوك انت؟ اي كيفاش؟ يسرقوني ما ادريش سرقوني انا. وقتاش؟ محمد علي اسمه. محمد علي؟ محمد علي ما نعرفوش وين يسكن، قالك يسكن في حي التضامن، سارق هالشيء. ليست خلاني لا دار ولا نكساب نبكي نبكي نبكي. لطف عليك. والراجل فيك تبكي بدي قلت له اخطاني بجاه ربي قيل خليني انا. شنو نحالك؟ نحالي 350,000. باهي تحكي لنا كيفاش تحط؟ نمشي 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 وثم عتبة في الماد تطيح هذه توجع فيا ذي. لطف عليك. ولا توجع فيا. جا شكون هزك ولا إيه؟ جا شكون هزك؟ هزوني ومساكن. بين شوفي ساقيك الحقيقة منفوخة برشا ولازمها تتعالج في أقرب وقت. اي والله منفوخة برشا. النفاخ ماهوش عادي حتى تعرف حتى لونها قاعد يتبدل. لازم في أقرب وقت تتعالج، لازم شكون يجيك يعاونك ويهزك. شكون باش يهزني؟ لا عندي ولاد لا عندي بيت. كان ربي سبحانه. كان عملت لربي بنيتي وقفتي معايا، كان ما عملتش لربي عندي ربي سبحانه. وين تحكي لنا كيفاش تحت على ساقي؟ لطف عليك. تقرص تقرص. هاي لا هز شوية هز شوية. حتى ساقيها منفوخة الأخرى. منفوخة برشا. لطف عليك. قاعد تحكشت من هنا. قداش عندها منفوخة هكا؟ حتى لونها متبدل وشاحب. زي 3 أيام. 3 أيام؟ ما كانتش منفوخة برشا. وعقد ما نمشي عقد ما توجعني. اي وزيد تنفخ. اي يرحم والديك. اي هذاك والله كنت لاباس علي نمشي لاباس علي. ولا نمشي بالعكاز حتى العكاز نعاون به هكاك شوي طحت وما نبليهاش عكاز ما نمشيش. كركرني يكركروني باش يهزوني باش نرقد في الفرش ما نجمش. تو توجع في من هنا ومن هنا توجع. شنو تحس؟ شنو قاعدة تحس بالضبط؟ سخانه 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 عمري ما ريت. في ساقيك؟ ايه 4 دبابز ماء فيها على الصباح والله بالثلج. تصب عليها في الماء؟ وقلت من السخانه. وراسي يوجعني. c'est normal قاعدة في الشمس وبيت في الشارع. من هنا نواضري كشف ومش تنطر. يا ربي حنوك الدم اللي جرى مني الصباح. بي بي. ايه والله قولي كيفاش تمشي كيفاش تجي. هاك الدم. وين تبيت وين؟ ها؟ وين تبيت؟ وين بالضبط؟ وين البرمايو؟ اي هكا هو. عندي دار لا دواء. يجيك شكون في الليل كي يقول لك ما تقعدشوني ولا بدل بلاصة ولا حاجة؟ يجوني. شكون يجيك؟ يجوني اللي يخدموا في القهوة، ثم بولدي وثم والناس فيهم كان الناصر باهي حق، يجيب لي الماكل ويسخن لي القهوة. يعطيهم الصحة اللي يعاون فيك. يعطيهم ويغسل لي ساقيه مسكين، بدل لي كلاس دي، شافني كاكا يبكي عليا مسكين، يقول انت ما تستاهليش ما تستاهليش. كان مازال تحية نبديها له، هذاك اللي عمل فيه الخير هذاك. شنو تحب تقول للعباد اللي تعاون فيك؟ الله يرحم والديه، الله يرحم والديه ويرحم من رباه وقراه. اللي يعاونوا فيك عباد مختلفة ولا فما شكون ديما يجي يعاونك؟ والله يجوا برشا ناس ويعاونوني، ما نكذبش حرام، ويرحم. فما شكون عاونك وعاود رجع عاونك مرة أخرى؟ ايه تو ما عادش يجوني خلاص بالكل، شافوني تكتفت ما عادش يجي، قاعدة وحدي هكاك نبكي نبكي ونرجع نقعد، عيني ما عادش نجم نخزر بها من البكاء، لا نبكي، خلينا نبكي نبرد قلبي. بحالة ولا كيفاش شنو قاعدة تحس في ساقيك توا؟ كيفاش ساقيك كيفاش تحس فيها؟ فيها رزينة رزينة قدك، صعيب تمشي. صعيب نمشي راه. كي كنت تشوفني الصباح كيفاش طحتي تقولي لي عندك الحق. لا ناكل ماكلة، كل ماكلة ما ناكل تخرج فيا برشا وتاكل تاكل وتدبيش عليا حتى حاجة هكا ندي روحي ريش والله ما نحملش. يا اخوتي وجيع عمري اللي ريتها والله، الساقية دي بالاخص عمري اللي ريت ركيبي من هنا نقول شكون حفصني، نلقى روحي معمولة من هنا. هذا من اللي طحت التيحة هذه. اي كيفاش قلت لي؟ قبل كنت شنيا؟ هكا نعم نضوي ضوياء. توا لا لا مرضت المرض ذي مرض كبير، تطحت وحالتي حليل. ملي خرجت للشارع؟ ايه ونبات في الشارع، بات البر البرد والشتاء والسرا. الجرافية خلينا نسكت فيها. نحكي الحبارة قبري والله. يا حبيبي عذبت عذبت يا بنيتي عذبت. وصباح بقيع نقعد فيها نمد فيها روحي كان نرقد حليلي. ما تنجمش ترقد bien sûr، انت اكيد ترقد في الشارع متعذبه برشا. متعذبه برشا بنتي، والفجعات والاخر يجيك والاخر. من شنو تتفجع؟ فجعني طفل وقت البارح يجبد لي ساكي وما فيه شيء، ساكي فيه دبوزه ماء. انت راقده؟ اي في دبوزه ماء وطريف صريفات ولا هزم وراح. تيجي بجا ربي الشارع يصلح ما يصلحش. يا لطيف، معناها حتى امرأة مطيشة في الشارع ويعلم بها كان ربي يجي شكون يسرقها. اي والله قال الراجل طامعين في هذه مسكينة، يا لطيف ناس تعاونها ولا تسرقوا لها. به هبلوا كيفاش يعملوا الأعمال هذه والله. به شنو تطلب من العباد اللي لازمها تعاونك توا في ساقيك وتعالجك؟ اي وماذا بيا حتى كروسه ناخذها يجي ساقي ما عادش فيها. العلاج قبل، العلاج قبل. ايوه يرحم والديك والله في حاله.